وقف يا ربي وقف. شو ديري بالك، خليه يوقف غصب عنه. وقف. وقف عليه. يعطيك العافية معلم. الله يعافيك. هلا هيك الناس بتوقف السيارات؟ لو كل الناس مثل حكايتكم بتوقف السيارات هيك كان كل يوم اندعس له مليون واحد. شو بكم؟ شو صاير عليكم؟ شو مطلعكم من قصص الليالي؟ وليش هيك مبهدلين بلا صغرى؟ وين رايحين؟ نحن انتو شو؟ اخي الله يخليك كمل معروفك ووصلنا بدون ما تسالنا شيء. يعني مالك شايفنا شلون مقطوع نفسنا وما لنا قدرانين لا نحكي ولا نقول؟ بهالحالة أنا اللي بقول بذمتكم، مو أنتوا اللي هربانين من هون؟ نحن؟ أعوذ بالله، منين خاطر لك هالخاطر؟ نحن بدنا نهرب؟ أصلا من إيش بدنا نهرب؟ من إيش بدكم تهربوا؟ أنا اللي بقول لكم من شو هربانين. والله لينتفوكم تنتيف. قوم انزل أنت وياها من السيارة. قوم، لك قوم أنت، لك انزل أنت وياها. شو بدنا نساوي هلا؟ والله ما بعرف.